مراميرو يلا يا عمري، يلا ماري. دخيل قلبها ماري. طولتوا طولتوا طولوا البنات. جيبي ايبادك، يلا جيب ايبادك. ايه دخيل قلبها انا. جاهزة؟ Ready؟ Ready. Ready. يلا ماريتا. هذا عم يلعب football، عم يشوط الباب. اليكس بضحك، اقسم بالله اليكس بضحك. مسقف الباب على حاله معلي، ما راح يسمعك معلي. معلي الصوت. عيد ميلاده ولا عيد ميلاد امه؟ عيد ميلاد ام رفيقك ورحت لعندهم؟ قررت الضحك، قال مانيش اروح على بيت رفيقي عنده عيد ميلاد. قلت ايه بس لازم تاخذ هديه لرفيقك، ما كنت محضر حالك. قال لي ماما كلهم رايحين رفقاتي بس كرمال نتسلى، هو عيد ميلاد امه. طب بس ما تقفل الباب، okay سكر. طب امه شو دخل بالموضوع؟ قال لا انه هيك كلنا رح نتسلى. دخيل قلبك، لك دخيل قلبك يا بطل. حبي بس ما تقفل الباب، okay؟ مرة كنت نايم لان انت قفلت الباب. لا سمح الله صار معك شيء. نحن عندنا مفاتيح لهدول الابواب. يلا امشي. مستنى بوت الاديداس. مستني بوتك الاديداس؟ دخيل قلبه القدوم، دخيل قلبه قدوم. قال لي وين رايح؟ رايحين نجيب coffee. بدك شيء؟ عم يلعب مبسوط دخيل قلبهم. سيارة. ايه الله عليك يا مريتا. لا رح خلص حجيب سيارة. عندهم سيارات كثير. يلا امشي ليك وين حاطة الايباد، احكي هو. معك مصاري تشتري له سيارة؟ يلا البسي بوتك الاديداس، يلا. انت البسي ماري العسل. عندنا البنك المركزي معنا هون. يلا البسي يا عمري. لا واحلى شيء مريتا في عندها حصاله، فهي دائما بتحط فيها. هالكتنا فيها بالبيت والله. لك هالكتنا فيها، شو ما بقولها تقول لك معي مصاري بالحصاله. عندي فلوس، عندي فلوس والله، عندها فلوس خير الله. نجيب لك سيارة نو Hot Wheels؟ حجيب لك سيارة عادية. لا لا بجيب لك شيء حلو. خلص حجيب لك شيء على ذوقك. خلص. ما بدك Hot Wheels؟ خلص. خلص مريتا حجيب لك. لا لا Hot Wheels. شو بدك؟ يلا مريتا. يلا ساعة. ال color؟ اشوف اذا بلاقي، اذا لقيت، بس عندك يلا حبايب يلا. عندك 20 وحدة تبعي. يلا يا ربي. يلا ايه بتسبقنا. يلا نحن بنروح انت سبقينا. بتضحك مريتا، قال هلا روحوا انتوا انا بسبقكم. انا بسبقكم، يعني مو انا دخيل قلبها ماري العسل. والله الاجواء بتجنن والله. ما شاء الله. اخذك انا؟ انا بنروح بسيارتي. بسيارتك اكيد. ايه بتاخذين بسيارتي؟ ايه. ايه بدك تفضلي. لا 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 والله بس انا بريحك يعني. بتعدي انت على يميني وانا اللي بسوق. ليش شبه هيك الصفة؟ لا الصفة خرافية والله ما شاء الله عليك يا نور انت وصفاتك. انا حزير ليش قربتها لهون؟ لانه صفتها هيك صح؟ انا بقصد انه انا بقصد انه هي المسافة كلها فاضية، فخليتيني اضطر اقرب انا كثير لهنيك. عادي حبي قرب على الحيط. انا مو مشان شيء، مشان ما نخبط لك سيارتك الاولاد لما يكونوا نازلين. ايه حبي ليكو فرجينا شو؟ ايه يلا ها. ايه بس انا هنيك ما بقدر افتح الباب. فتح كله. فاهم عليك، بس انا ما بقدر افتح الباب عندي مقربة، فبضطر اعمل هيك وامشي يعني مشي. انا حاسب حساب انك انت نحيف. اخ انشكلت رشدي. انه انت نحيف. يا ربي والله ما عم بقدر اطلع. ايوه لا على فكرة انت مقرب علي، انت مبعد عني. لا اله الا الله. خلص يا عمي صفتك اقسم بالله احلى صفة بالعالم. عشان ما تحكي على صفتي. والله احلى صفة بالعالم والله. ليش؟ لانه انا دائما اغلب الايام لما بيجي بصف تكون انت already صف سيارتك. ايه مو كان كان فاضية عم تسرحي وتمرحي. انا لسه شوف بعرف اصف كثير منيح، بس لسه ما بعرف اني اتحكم كيف بيقولوا بالمساحات، يعني ما بعرف المساحات. يعني مثلا قديش متر اخذه هيك اجيب هيك، لسه ما كثير لسه تقييم عندك في المساحات. لسه ايه تقييم لسه ما تسكر الباب. بس عادي شوي شوي بصير. ايه تسكر الباب. شوف مريضة العسل. قوينا بس شوية تكييف، بس تبرد السيارة بنخفف. ايه بس انه ما في شوب كثير شبك. لا شوبة بدنا شوب. هي مي باردة. المي ببرد علي اول شيء. بوردي بوردي. ايه تعرف انا عندي مروحة، هذيك المرة جبت مروحة لما رحنا سوينا جبنا لها ال Apple Watch لما ريتا والسماعات، فاعطوني مثل انه هدية فيني اخذها، صح كانت هدية؟ ايه مروحة. ايه فهي مروحة ومن ورا بتصير هي لما بتشتري بمبلغ معين بيعطوك اياها. بيعطوك هدية، فحطيتها هيك على بحطوها على الرقبة على الخدود مشان تبرد لكم، بالفعل هي بتبرد بتصير مثل المكيف. هلا ماريتا شو عم يصير معها؟ هي عم تلبس ال shoes ولا؟ صحة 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 صحة. ليش عم تطلع فيني انا؟ والله ما عم بطلع فيك، لا اله الا الله. انا. والله ما عم بتطلع فيك، عم بتطلع عم شوف ماريتا اجت ولا لا. بسم الله. لا حول ولا قوة الا بالله. إيه بسم الله الرحمن. والله ما طلقتك عين والله. لانه بدي اجي اشرب وانا كنت لسه عم بحكي. كنت ايه ها لسه في بتمك كلام، هو مشان هيك تشردقتي. ليك وعندي مي انا هون. فمشان هيك. ليك عرقانة والله. شو صار معها هيك؟ ما بعرف هي عم تلبس ال shoes ولا شو؟ شو صار معها؟ بس ما تكون عم تتفاهمن على ادم وليام، هلا حجيب لكم وحجيب لكم. لا ليكون جايبه شنطه وعم تحط اشياء فيها لانه هي لها هي العاده. يا ربي طولت، مو مبينة عليكي؟ ماري. ماراميرو. ماراميرو. اخ ماريتا. لا خليك خليك انا بنزل. نازل اشوفها هي بتطول يعني. يلا اجيت. كثير طولتي ماريتا. اجيت. ماريتا يلا يا عمري. ليكي سكري الباب منيح. سكري الباب منيح، حطي اول شيء ال iPad، حطي حبشتكلاتك. يلا سكري الباب منيح ماما. سكري منيح اطبقيه. عزماتك قوايا ها؟ هي مو مثل سيارة ماما شفط. بس ماما سيارتها بابا شفط ما شاء لا الله. هي ليش هي سيارتي؟ لانه انت عارفه انه انا ما عندي العزم اللي اطبق الباب. يا رب. فكيف ما طبقته بيتسكر لحاله. كله ماشي. هاي سيارة ال cute حبي. سيارة ال cute. ايه انه ال E-Class صارت سيارة ال cute. حبي اسمها E-Class. E-Class صح. يعني جماعة ال class. انه cute class. cute class. لك لا هلا عزم الرجال غير يعني اكيد. ايه انتوا عزمكم اقوى اكيد يعني. بتعرفوا انه نحن ما عملنا اليوم الكوسه محشي؟ اجلناها لبكره. ايه بس ما شاء الله الاكله اللي عملت لنا اياها نور طبخه حرفيا. ما قلت لنا بيقول سناك على فكره، وثقيله وثقيله. شو طلع معك؟ كحله. كحله ولا بيج؟ بتعرفوا انه نحن ما عملنا اليوم الكوسه.